مرحبا وكيف الحال؟ الصيام المتقطع نمط حياة ممتاز جدا لخسارة الوزن، خصوصا إذا حضرت الفيديو هذا لآخره وعرفت إيش هي التوصيات ال15. إذا مشيت عليهم واحدة واحدة بتحول جسمك حرفيا لآلة حارقة للدهون، بتصير تخسر وزن حتى مع النفس. الصيام المتقطع لما بتنفذه بطريقة صحيحة بضمن لك نزول وزنك وبيساعدك في تثبيت وزنك حتى أثناء الخروج من الكيتو. في حلقتنا اليوم رح نحكي بالتفصيل عن آلية خسارة الوزن وبسرعة تخسر عشرات الكيلوغرامات، بديش أحكي 10 ولا 20، عشرات الكيلوغرامات بدون تعب، وكيف إنه نخليه نمط حياة بحيث يضمن هذا أثناء نزول الوزن وأثناء التثبيت. اكتبوا لي بالتعليقات مين برأيك أهم، الصيام المتقطع ولا حمية الكيتو؟ واكتب لي كم ساعة بتصوم في اليوم وكم صار لك فترة عمالك بتمارس نمط حياة الصيام المتقطع. كل هذا وأكثر رح نحكي عنه خلال الحلقة، وراجعين بعد الفاصل. الصيام المتقطع هو نمط حياة من خلاله بتمنع الأكل في فترات معينة من النهار، وبتخلي الأكل محدد بساعات معينة من النهار بتختارها أنت اللي بتناسب نمط حياتك اليومي والغذائي والصحي. من خلال ممارستك للصيام المتقطع بتركز أكثر في حياتك، بيزداد تركيزك، بتقل مقاومة الإنسولين عندك وبيزداد نشاطك، بقل الوقت الضائع في عملية الشعور بالجوع والتعب ومحاولة معرفة إيش هي الأكلات اللي بدك تاكلها اليوم. في أفضل الصيام اللي أنا بفضله شخصياً إني آكل وجبة واحدة في اليوم، ما بفكر بإيش بدي آكل إلا بساعة أو ساعتين قبل وقت الأكل حتى أقرر وين أروح. هذا إذا ما كان أكلي مجهز إلي في بيتي. بتصير تحب الأكل أكتر لأنك بكل بساطة بيرتبط أكلك بكسر الصيام مش بنوع الأكل. هو خيار لأي إنسان ما عنده وقت حتى ينجح بحياته، وهو خيار الصيام المتقطع وخصوصا وجبة واحدة في اليوم لأي شخص بده يحافظ على صحته توصل لأقصى درجات الصحة وأسرع نزول الوزن. بحلقتنا اليوم رح نحكي عن كل ما يتعلق بالتدرج بالصيام المتقطع حتى نصير حرفيا عضلاتك فرن ومحرقة دهون، تحرق دهونك حتى مع التنفس. في بداية حلقتنا اليوم أكيد جيب فنجان قهوة مش مع زبدة، وجيب ورقة وقلم حتى تسجل كل التفاصيل، وأكيد شير المحتوى وانشره لأكبر عدد ممكن من الناس، لأنه أكيد زكاة العلم نشره. أول إشي بدنا نحكي عنه اليوم إنه أنت لما بدك تعمل الصيام المتقطع كعادة لازم ترفقه بتقليل النشويات، لأنه أنت إذا مارست الصيام المتقطع مع كميات كبيرة من النشويات، كمية الخروج من حرق الدهون وكمية الإنسولين اللي يتم إفرازها يوميا أثناء وجباتك كفيلة بمنع حرق الدهون في فترات الصيام، فبتموت من الجوع وممكن يأثر على عضلاتك فتخسر عضلاتك بدل دهونك. وعادة الأشخاص اللي بيمارسوا حمية الكيتو وبتمرسوا في ممارسة هذه الحمية وبيمارسوها بطريقة صحيحة وخط تحت خطين ثلاثة تحتها صحيحة، ببلشوا يحسوا بالشعور بالشبع، وهذا الشعور بالشبع بتزايد لدرجة انهم من الطبيعي بمكان ومن المنطقي بمكان انهم ياكلوا كل 20 ساعة او 24 ساعة مرة بدون ما يحسوا بالشعور بالجوع. فهذا بيخلي الصيام المتقطع عندهم طويل وعدد الوجبات اللي بياكلوها في اليوم وجبة واحدة في اليوم، وهذا ممتاز. وهون نتدرج لسؤال تاني، هو مين أهم، الصيام المتقطع ولا الكيتو؟ علما بأنه اللي بيعمل كيتو بتحصيل حاصل رح يوصل للصيام المتقطع. اكتب بالتعليقات قبل ما تسمع الجواب. كونك كتبت في التعليقات خليني أجاوبك على السؤال. الأهم بين التنين هو أكيد ممارسة الصيام المتقطع. ممارسة الصيام المتقطع أهم بكتير من ممارسة حمية الكيتو بكل بساطة، لأنه حمية الكيتو أنت بتمنع منها كميات كبيرة من الأكل، منها النشويات، الفواكه، الخبز، الرز. لا أسف على منع الخبز لأنه أكيد هو مضر بالصحة وقد يكون حرام أكله أساسا. فلما أنت عمالك بتعمل إيقاف للنشويات من البديهي لأنك على كوكب الأرض وبتختلط مع ناس بياكلوا هاي الأكلات الممنوعة عنك كحمية كيتو، إنك رح تكسر. لكن لما بتمارس الصيام المتقطع، الصيام المتقطع هو عبارة عن عادة مرتبطة باللايف ستايل تبعتك، انت ما بتاكل الا مرة واحدة في اليوم، فالتزامك بالصيام المتقطع بيحميك لما بتطلع انت من الكيتو. يعني اذا انت اكلت منسف او كبسة او متفطح ورق عنب او حتى دولمة وفيها رز، بكل بساطة انت طلعت من الكيتو، طلعت من الحمية.
لكن لأنك بتعمل صيام متقطع صفى أنت طلعت من الحمية في وقت الوجبة اللي أنت بعدها رح تبدأ بالصيام مرة تانية. فلن تستطيع كمية النشويات اللي أكلتها مهما زادت وكمية السعرات مهما كثرت إنها تزيد وزنك أو تأذيك، لأنه أنت بطبيعتك بتصوم متقطع، ولأنك بترفض إنك تاكل طول النهار زي ما معظم البشر أو حتى معظم الكائنات الحية اللي معتمدة على استشرار الطعام، ما رح ترضى تاكل نشويات كتير كل يوم، بكل بساطة لأنه بيمنعك من عادتك المعتاد عليها اللي هي عدم تناولك للطعام إلا في وقت أو وقت ونص. هلأ طب بنسأل السؤال، ليش الصيام المتقطع بيساعدك بخسارة الوزن وبسرعة؟ البديهي وأول أسلحة الصيام المتقطع هو بكل بساطة إنه بيقلل الأنسولين وبالتالي بيقلل مقاومة الأنسولين. مقاومة الأنسولين بكل بساطة بتزيد من هرمون الأنسولين في الجسم وبتقلل من فعاليته. وهرمون الأنسولين هو الهرمون الأساسي في عملية بناء الدهون عندك في الخلايا، وهو المعرقل لهرمون النمو. هرمون النمو هو الهرمون الأساسي لعملية الحرق في الجسم، بيتم إفرازه من الغدة النخامية وبروح مباشرة بيرتبط في خلايا الدهون، بيطلع الدهون الثلاثية على الدورة الدموية، كبدك بحرقها وبحولها لأجسام كيتونية. لما بتعمل الصيام المتقطع بدك تعرف إنه بيرتفع عندك هرمون النمو، هي واحد. اثنين، إذا بتقوم بالصيام أكثر من 16 ساعة فأنت بتدخل بحالة بسموها الجسم بسميوها الإيتوفاجي، الالتهام الذاتي للخلايا، وبالتالي جسمك أي خلية ما إلها لزوم بفرطها وبتخلص منها، أو بتخلص من الميتوكوندريا اللي فيها العضويات الداخلية اللي بتحرق الدهون فيها وبيخلق الجديد منها. هاي عملية التخليق والالتهام هي مش إشي عبثي، وإنما هو إشي جوا جسمك حتى يحميك من السرطانات. هاي العملية بتصرف طاقة وبالتالي بتسرع من دخولك في حرق الدهون وبتصرف منك طاقة أكثر. أما النقطة الرابعة إنه أنت لما بتعمل صيام متقطع عدد كميات الوجبات اللي بتاكلها أقل، فبالتالي احتمال إنك تاكل إشي يأثر سلبا على صحتك أقل. فاللي بياكل 3 وجبات في اليوم في احتمال 3 مرات في اليوم ياكل إشي ممنوع، اللي بياكل وجبتين في احتمال مرتين، واللي بياكل وجبة واحدة في احتمال واحد. ولأنه صايم لفترة زمنية طويلة مجرد تناوله لأي طعام بكون لذيذ. النصيحة الخامسة أو الإشي الخامس اللي بخلي الصيام متقطع ممتاز إلك لازم تعمله، إنه لأنه أنت تاكل أقل جسمك بيحرق أقل مع الوقت، فلما بتوصل لوزنك المثالي جسمك بيقدر يعيش على سعرات أقل، وبالتالي بنتج شوادر حرة فري راديكالز أقل، يعني مسرطنات أقل، يعني حياة مديدة بصحة وعافية أكثر. هون بنوصل لإيش هي التوصيات ال15 اللي بتخلي من جسمك وعضلاتك عبارة عن ماكينات لحرق الدهون حتى من نفسك. أول هذه التوصيات إنك تتدرج في الدخول بالصيام الطويل، يعني ما تيجي أنت تبلش الصيام متقطع بوجبة واحدة في اليوم أو وجبة واحدة كل يومين. لازم يكون الدخول في الصيام مليء بالطاقة، لأنه لما أنت بتكون صايم وطاقتك عالية جسمك بيحرق كتير، أما صايم جوعان وتعبان فجسمك حيقلل من سرعة الحرق. فبكل بساطة بإنك تبلش إنك تاخد 3 وجبات في اليوم وتنسى سناكات، فبتصفي تاكل فقط 3 سناكات 3 وجبات. تنتقل بعد ذلك بإنك تحذف أسوأ وجبة على الإطلاق وهي وجبة وجبة الإفطار، فبتصير تاخد وجبة غدا وعشاء. تنتقل بعد ذلك إنك أنت ما بدك لا الغداء ولا وجبة الإفطار اللي نسيناها وتاخد وجبة واحدة في اليوم، فبتصير وقتها عمالك بتاكل في فترة مقدارها ساعة إلى 3 ساعات وبتصوم باقي النهار. الخطوة الثانية اللي تعملها إنك لما بتكسر الصيام تتقن فن كسر الصيام بإنك تاكل وجبات قليلة النشويات، وإذا كان في نشويات أكيد ما تدمج وجباتك بين النشويات مع البروتينات. البروتينات ممتازة لخسارة الدهون، وإذا حطيت معها نشويات بالبروتينات للأسف بتضاعف من كمية ارتفاع الأنسولين الناتج من النشويات، فما تدمج بين النشويات والبروتينات. النقطة الثالثة أكيد من البديهي أفضل إشي ممكن تكسر فيه صيامك هو الدهون، بدك تبلش تاخد سلطتك مع دهونها ثم بروتيناتك بعدين تنتقل للنشويات، ويفضل ما توصل لهاي المرحلة. النقطة الرابعة لما بدك تعمل صيام إنك أكيد تبعد عن بدائل النشويات، يعني مش من المنطق أستبدل الخبز بالخبز أو أستبدل الحلويات بحلويات الكيتو. طبعا أنا بحكي لأنه آخر ما تتوقعه أو ما تتمنى
انه انت تكسر وجباتك صيامك على وجبات قليلة بالمغذيات، وبالعكس تمنع امتصاص المغذيات. فبالتالي جسمك رغم انك عم تعمل صيام طويل الا انه ما بيقدر يخسر دهون بسبب عجز عن عملية الحرق تتوقف، لانه ما في مغذيات كفاية، لانه وجبتك اللي كسرت فيها الصيام كانت خالية من المغذيات. في عندي مرضى حتى لو صام اسبوع كامل ما بينزل بالوزن، ليه؟ سوء تغذية. اما النقطة الخامسة فهو الحرص على بدء الصيام وانهاء تناول الطعام قبل النوم ب3 ساعات. بكل بساطة لأنه عملية تناولك للطعام بدها رفع لأنزيمات الهاضمة، بدها دورة دموية قوية في منطقة القولون والأمعاء حتى يتم امتصاص الغذاء. لما أنت تنام بعد وجبة دسمة مباشرة معناته أنت بتقول للجسم اطفي، قلل إفرازاتك بالوقت اللي أنت بحاجة لزيادة الإفرازات، بتركك مع نفخة وغازات، عسر هضم وإجهاد، بقلل من كفاءة الصيام. وبالوقت المفروض أنت تكون نايم عم تحرق دهون، أنت الأنسولين بيكون مرتفع بسبب تناول الطعام. الشغلة اللي بعدها إنك تنام قبل الساعة 12. ما تغلب حالك وتعمل صيام متقطع وتستنى النزول وانت عمالك بتنام الساعة 1 و2 و3 الفجر، لأنه من معرقلات الصيام ارتفاع الكورتيزون. الكورتيزون بيرفع السكر والسكر بيرفع الأنسولين، ففي الوقت اللي بتكون انت صايم أثناء النوم والمفروض جسمك يحرق معظم دهونك، بكل بساطة بتكون انت رافع الكورتيزون اللي بيوقف عملية الصيام، فلا انت نايم ولا بتحرق دهون ولا بتخسر وزن، وبترفع احتمال الإصابة بالسكري كمان. النقطة اللي بعدها إنك لا تستيقظ باستخدام المنبه. إذا أنت من الأشخاص اللي بتربط المنبه الساعة 6 أو الساعة 5 أو الساعة 4 وبتصحى 4 إلا دقيقتين يعني قبل ما المنبه يرن، فاعرف إنك لا فيك ولا في نومك. نومك غير كفؤ، لن تحرق الدهون فيه، وهذا الصيام اللي أنت بتعمله مقطوع لأن الكورتيزون بيكون عادة مرتفع، وإذا سجلت قراءة السكر حتلاقيها في هذا اليوم أعلى من غيره. فخلي نومك بدري عشان تصحى بكير بدون منبه. النقطة اللي بعدها إنك تاخذ الأشياء اللي بترفع من كفاءة الصيام. استهلاك الليمون وخل التفاح صباحا بقلل مقاومة الأنسولين. الفيتامين سي هو مضاد أكسدة رائع، فبقلل الالتهابات وبالتالي بقلل الأنسولين، بزيد من كفاءة الحرق وبزيد من صحتك وبزيد من عملية الهضم لما بتاكل. أما النقطة التاسعة فإنك ما تستخدم بدائل السكر المسموحة بالكيتو في أثناء فترات الصيام. حتى وإن كان تأثيرها على السكر الدم قليل، لكن تأثيرها على الأنسولين موجود ومثبت علميا بالتجارب الموجودة في المختبرات. بإمكانك تشوف الحلقة التوصيات الموجودة في الديسكريبشن تحت اللي فيه مصادر الحلقة، وحط لكم المصدر موجود فيه بحيث إنك تشوف المعلومة، لأنه كتير في جدل عن موضوع السكريات أثناء الصيام. السكريات المفيدة بالكيتو أو المسموحة بالكيتو بتكسر الصيام. فأنت لما بتاخد القهوة تبعتك صباحا وبتحط فيها السكر المحلي بغض النظر عن نوعه، عمالك بتكسر الصيام وبتخسر فائدة القهوة المنشطة للحرق بأنك بتكسر الصيام أساسا، فبيبطئ الحرق كمان. أما النقطة العاشرة فقهوة الكيتو المليانة بزيت الجوز الهند أو الزبدة. طبعا لا تستهلك سعرات وانت عم تعمل صيام متقطع. هدف الصيام المتقطع يا جماعة انك تخسر وزن وتحرق دهونك انت، مش الدهون اللي بتاكلها. فاكيد اذا بدك تخسر عشرات الكيلوغرامات من الصيام المتقطع ما تدخل زبدة الكيتو مع القهوة او الام سي تي اويل مع القهوة. النقطة رقم 11 بكل بساطة انك تمارس الرياضة، ويا حبذا لو كانت ممارسة الرياضة صباحا. فلما بتمارس الرياضة صباحا بكل بساطة بترفع هرمون النمو وبترفع سرعة الحرق والنبض. إذا استمريت بعدها صايم فبيرتفع دخولك وكفاءة دخولك بالصيام المتقطع مع ارتفاع في عملية الأيض وزيادة في هرمون النمو. أخر قدر من الإمكان إنك تاكل بعد الرياضة، فلو أكلت المساء أفضل إشي ممكن تعمله بالصيام المتقطع، وهذا خياري لما بعمل صيام متقطع مع رياضة. النقطة اللي بعدها بكل بساطة إنك لا تجوع. الجوع مش حل. إذا أنت عم تعمل صيام متقطع وجوعان طول اليوم لأنك استعجلت بالدخول في الصيام المتقطع الطويل، هذا حيؤدي إلى بطء درجة الحرق عندك بطريقة مخيفة اللي حيخليك تخسر من عضلاتك، وبالتالي ما راح تخسر وزنك ولن تستفيد من صيامك. لا، اكسر صيامك على بروتين أفضل من أنك تضلك جوعان. النقطة اللي بعدها إنك تشرب مشروبات بتقلل من مقاومة الأنسولين، تعطيك شعور بالسعادة وبتعطيك شعور بالشبع، زي إنك تاخد مرق العظم ومشروب القرفة. خد مشروب القرفة بعد الاستيقاظ من النوم بساعتين وقبل ما تاخد وجبتك الرئيسية بساعتين.
هيخلي من مقاومة الأنسولين تنزل صباحا وتنزل قبل الأكل. أما أهم نقطتين والأكثر النقاط اللي بتهملوها وبتسبب بطء حرقكم: التعرض لأشعة الشمس، هاي النقطة قبل الأخيرة. فالتعرض لأشعة الشمس معناته بتقلل عندك التوتر والإجهاد، بتتعرض بشرتك للشمس فبتصنع لك الفيتامين د، وهذا بيحتاج طاقة. وفيتامين د له فائدة إنه بيقلل مقاومة الأنسولين، وتقليل التوتر بتقلل مقاومة الأنسولين، تخسر من دهون البطن اللي معظمنا بنحاول نسعى نتخلص منها. النقطة الأخيرة: لما تكسر صيامك، اكسر صيامك على حاجاتك الغذائية، فاكسرها على حاجتك من البروتين، والقناة فيها حلقة مخصصة حتى تتعلم كيف تحسب بروتين، حترك لك إياها هون. فبكل بساطة لما بتاخد حاجتك من البروتين، جسمك ببني عضلات بدل اللي فقدتها، وبمنع فقدانك من العضلات. كثير من الناس بيفقدوا عضلات بدل الدهون، أو عضلات مع الدهون بكميات كبيرة، فبنتهي الإبل المطاف بثبت وزنه برجع بزيد. بكل بساطة انه فقد العضلات المفروض تكون هي حارقة الدهون. بنهاية حلقتنا اليوم اكتبوا لي ايش من هاي ال15 انت عمالك بتسوي. مين فيكم بحط القهوة مع الزبدة بحط عليها محلي ستيفيا ومفكر حاله صايم؟ اكتب لي بالتعليقات حتى نشوف ونتناقش فيها تحت الفيديو. بنهاية حلقتنا اليوم، إذا شفت المعلومات بالفيديو مفيدة، أكيد انشر عدد الفيديو لأكبر عدد ممكن من الناس، لأنه زكاة العلم نشره. وبتقدر تنضم لعائلتنا الرائعة في الفيسبوك، عالم سمارة كيتو اند فاستنج بلانت. بتقدر تشوف المقالات المرتبطة في هذه الحلقة مع المصادر في الديسكريبشن تحت محطوط الروابط. وأكيد اللي بده يتواصل معنا بالعيادة بيقدر ينضم لعيادتنا ب www.samaras-keto-life.com. وأكيد تقدروا تتابعوني على الانستغرام وسناب شات والتيك توك. بشوفكم في الحلقات القادمة، وبأمان الله، مع السلامة، باي.